أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم سبحان الله ما شاء الله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. سبحان الله ما شاء الله سبحان الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها. سبحان الله ما شاء الله. وهم فيما اشتهت
الله ما شاء الله. ما شاء الله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك والنار بعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. سبحان الله ما شاء الله. وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم اللهم صل على خبر النبي. سبحان الله. وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده ووعدا علينا. الله ما شاء الله. وعدا علينا وعدا علينا وعدا علينا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده ووعدا علينا إنا كنا فاعلين. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. سبحان الله. يوم نطوي السماء كطي السجل
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا سبحان الله ما شاء الله. يوم تطوى السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. هذا الجمال يا شيخ ما شاء الله. وعدا علينا إنا فاعلين. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة. سبحان الله ما شاء الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما ما شاء الله سبحان الله. سبحان الله ما شاء الله. إلهكم إله واحد. سبحان الله. إلهكم إله واحد. إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون.
الله ما شاء الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. إن في هذا لبلاغا. سبحان الله. إن في هذا لبلاغا. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. سبحان الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم بارك الله في عمركم. سبحان الله. سبحان الله ما شاء الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا سبحان الله ما شاء الله. إن في هذا لبلاغا. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا
إله واحد ما شاء الله. إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما ما شاء الله ما شاء الله. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون سبحان الله. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين سبحان الله. ما شاء الله. قال رب احكم بالحق قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون سبحان الله. ما شاء الله. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله يا شيخ. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك
ما شاء الله. ما شاء الله. ألم يجدك